أول إشي بنحب نشكر الشعب المغربي خاصة وجمهور الرجاوي خاصة. أول إشي لما إجا جمهور الهلال ونادي الهلال على المغرب يلعب الماتش الأول كان شعور أكثر من رائع ما بين الإخوة، شعور محبة، شعور يدل على العلاقة ما بين الشعبين، علاقة تاريخية. يعني إحنا ما بتهمنا النتيجة مين فايز مين خاسر، بالعكس الجمهور الهلال اللي شافه في المغرب مستحيل يشوف أي بلد تاني، من تضامن من أخوة من محبة، كل اللي في الشارع يسلموا عليهم يتصوروا معهم يهتفوا بأسمائهم، يعني حسوا حالهم ببلدهم الأول مش ببلدهم الثاني. ولما إجا اللعيبة تعون الرجاء راحوا على القدس ولعبوا في الماتش واليوم ربحوا، مبروك عليهم. والله العظيم إحنا كفلسطينيين فرحين إنه الرجاء ربح، والله العظيم للأمانة، وكل جمهور الهلال اللي كان في القدس كانت نسبة كبيرة منهم تتمنى الفوز للرجاء، لأنه إحنا العلاقة اللي بيننا أكبر من الكورة، ما بهمنا زي ما حكيت لك مين الخاسر مين الرابح، والحمد لله الرجاء ربح. وبكفي كمان الرسالة إنه الرجاء اللي وصلها للعالم، أحيوا القضية الفلسطينية للأسف اللي ناس نسيوها، أحيوها من أول وجديد من خلال أغنية رجاوي فلسطيني، اللي أنت لما تسمع أغنية رجاوي فلسطيني يا زلمة بقشعر بدنك. بعثوا رسالة للعالم، بعثوا رسالة للشعوب الأمة كاملة، اصحوا يا عالم، ها فلسطين هذه قضيتنا العادلة، لأنه احنا قضيتنا عادلة، احنا بدنا حب، بدنا سلام، بدنا نعيش بكل حرية زي ما كل الدول اللي عاشوها. والحمد لله يعني الجماهير الرجوية نجحت بإيصال الرسالة من خلال الأغنية الرجاوي فلسطيني، وأصبحت تغني في كل البيوت الفلسطينية وكل الحارات الفلسطينية وكل المقاهي الفلسطينية، أصبح كل الشعب الفلسطيني رجاوي رجاوي حتى الموت. الرسالة اللي حابب أحكيها لكل الشعوب العربية خصوصا للجمهور المغربي، انه الجمهور انه اللعيبه تعون نادي الرجاء لما دخلوا على فلسطين ودخلوا على القدس دخلوا من طريق الاردن، تمام؟ زي ما انتم عارفين احنا كشعب فلسطيني شعب محتل عايشين تحت احتلال غاشم، تحت احتلال صهيوني، هم ما طبعوا ولا ختموا لهم على الجوازات، هم اخذوا ورقه خارجيه مكتوب فيها في التصريح احنا كفلسطينيين بناخذ هذه الورقه، فهم لا طبعوا ولا الاشي، بالعكس احيوا صله القرابه، احيوا المحبه ما بين هذه الشعبين، ونوروا القدس نور فلسطين كاملة بالمجيء ديالهم. وبحب أحكي لجمهور الرجاء، الجمهور العالمي، الجمهور العظيم جدا بكل مكوناته، رجال، نساء، شيوخ، كبار، أطفال، كل رجاوي حر، أنتم شعب الفقراء، فقراء ولكن أغنياء بعيون الناس، أغنياء بمحبة الناس، أغنياء بصوت المقهورين، المظلومين، المحقورين، أنتم صوت الحب والحرية والسلام.